يلا ابو جويده يلا. اخوي ايه هذا ابو جود، هذا اخوي مرسى خلينا بعشر بدك اياه. يلا ابوي مرسى. ايه حط عاشتين يا يمه. هذا دوا هذا. يلا جيبه يا واساك تجيب كله. تعال يا ابن زاير. ليش تعجب انت بعد؟ هذا الكسور يا زاير. وين اهل الكسور يا زوار؟ اقف صراحه لك كبايه. هاي شريد من عندك باو تبرسها فوقه تشتغلها. تريد كسور يا زاير.